السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم يا شباب؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. اللهم لا سهل الا ما جعلته سهلا وانت تجعل الامر ان شئت سهلا فاجعل امرنا كله سهلا. ميعادنا النهارده مع الجولدن برزنتيشن، الريكورد او السيشن الجميل قوي على قلبي، سواء كان اونلاين او اوفلاين، واحاول على قد ما اقدر ان شاء الله. وانتوا ابعتوا لي كل الاسئله اللي محتاجينها بعد الريكورد ده. السيشن ده يا جماعه مش بس ان انت تعمل جولدن برزنتيشن مع العميل بتاعك، هو لايف ستايل. يعني انت لما بتيجي تبريزنت اي حاجه او بتتكلم عن اي حاجه، اتس برزنتيشن. انت بتقدم اي حاجه، بتتكلم في اي حاجه، بتقنع اي حد باي حاجه، انت لسه ستيل في البرزنتيشن. فاحنا جايين نفهم يعني ايه برزنتيشن، وهناخد البريبريشن اللي احنا هنعمله قبل البرزنتيشن كبيع. يعني ده كده كده مفروغ منه، احنا هنعمله. بس انا عايز اوضح لك الموضوع في الاول في حاجه مهمه جدا. انت لما تيجي تعمل برزنتيشن مع اي حد، لازم من اهم واساسيات الحاجات اللي ممكن تحطها في بالك انك تحط نفسك مكانه وتسال نفسك سؤال مهم جدا. اللي انا هقوله ده او اللي انا هعمله ده او اللي هيطلع مني، سواء كان برودكت او خدمه او حتى بتعرض نفسك في انترفيو او اي حاجه، ادد فاليو اللي قدامي ولا لا؟ مقتنع انت بيه ولا لا؟ سؤال مهم قوي. لو مقتنع بيه جو اهيد كمل. طيب تعالى انا اعرفك ايه هي الاساسيات. يعني ايه برزنتيشن اصلا؟ هو عباره عن ديسكشن، يعني اذا محادثه ما بين اتنين طرفين او اتنين، المهم انت هتبرزنت قدام شخص او اتنين او تلاته او مجموعه. تمام؟ حوالين ايه بقى؟ حوالين حاجه انت جاي تقدمها. يبقى هدسكس عن حاجه هقدمها. الحاجه دي يا اما هتحل مشكله ليهم، يا اما هتزود لهم حاجه مش موجوده عندهم، يا اما هتسهل لهم حياتهم بشكل او باخر، هتعود عليهم بنفع. فاذا انا احط جوه عقلي ايه اللي هيعود بنفع على الشخص اللي انا رايح له ده، ايه اللي هيعود بنفع عن الشخص اللي انا بعمل معاه انترفيو، انا هضيف له ايه. هو ده البريبريشن اللي احنا هنعمله. فانت قبل ما تروح البريبريشن لازم تكون مجهز، قبل ما تروح البرزنتيشن لازم تكون مجهز الحاجات دي كلها. يبقى البرزنتيشن هو عباره عن ديسكشن حوالين ايه؟ المنتج او الخدمه او الفكره او عنك انت شخصيا في اللي انت راح تقدمه. في سيكونس يا شباب، وفي سيشن كامل اسمه هو ايام احنا بنتكلم بقى عن البرزنتيشن. وازاي بقى انا مش جاي اكلمك عن البرزنتيشن والبادي لانجوج والتون اوف كوميونيكيشنز وازاي تكوميونيكيت والسندر والريسيفر. مش جاي اكلمك عن القصه دي، انا جاي اكلمك عن البرزنتيشن نفسه، عن القصه اللي انت جاي تعملها في البرزنتيشن نفسها. اساسيات البرزنتيشن. الباقي كله سهل ان احنا نبراكت الموضوع، فسهل ان احنا نكتسب لان هي سكيل. يعني انا مش جاي اقول لك كلمتين وانت مش هتطبقهم فانت هتصحى تاني يوم هتعرف تعمل جولدن برزنتيشن. انا جاي اقول لك انت عليك ايه تعمله وتحضره، ولما تعمله تعالى لي بالفيدباك وقول لي ايه رايك. يعني لما تغير شويه المعطيات اللي عندك، اكيد النتيجه تكون مختلفه. ده قانون في الماس يعني. يعني ما تنتظرش النواتج مختلفه وانت معاك نفس المعطيات. فانا جاي اغير لك المعطيات بتاعتك، جاي اغيرهم لك، احط لك شويه حاجات في مكانها الطبيعي علشان تعرف تعمل جولدن برزنتيشن. طيب الجولدن برزنتيشن دي هي ديسكشن حوالين احنا الفكره او الخدمه اللي انت بتقدمها، فيما يعادل تكنيك مهم لازم تاخده اساسيات حياتك في اي حاجه انت بتبريزنت، اسمه فاب اي. لان وانس ان انت بتكلمه فون كول او اونلاين انت بتبريزنت، رحت له اوف لاين تبريزنت، بتكلمه بعد ما قدمت البروبوزل تبريزنت، بتفولو اب معاه بتبريزنت. فكله بيتكلم حوالين الفاب اي. احنا هناخد الفاب اي بس ناخد التكنيك الاول بتاع برزنتيشن والاتيكيت. يعني شويه حاجات كده هقولها لك على طول. يعني ما توصلش في الميعاد بالظبط، توصل قبل الميعاد ب 10 يعني 10 دقائق. ما تعملش كده وانت بتتكلم. خد نفسك. سر انك تعمل برزنتيشن قوي يا شباب، في ناس كتير بتكلمني ان هي بتكون قلقانه متوتره محضره كويس قوي، وده اللي انا عايز اقوله لك وهو ده اللي مفيد.
خلي عندك حسن ظن بالله. يعني لما اجي اكلمك، في ناس كتير قوي بتقلق من ان هي تعمل برزنتيشن قدام الناس او قدام عميل وتخاف من الفشل. يعني عمرك سالت نفسك ليه قبل الامتحان بطنك بتوجعك قوي وبعد الامتحان الوجع بيروح؟ صح، حقيقي. طيب، انا جاي اقول لك هو الحل مش في دواء تاخده ولا في حاجات هتقدر تعملها. الحل انك انت وضعت الناس في وضع غير وضعها. يعني انت مثلا رايح تخلص ديل فحطيت ان اللي هيخلص الديل ده مدير المشتريات، لا، انت رايح تعمل انترفيو فحطيت اللي في ايده ان هو يعينك او ما يعينكش الاتش ار اللي هناك او مديرك اللي المفروض تتعين وتشتغل معاه. حطيت الديل الكبير، فرايح لصاحب الشركه فهو اللي في ايده ان هو يقبل الديل، لا. هي دي المشكله يا شباب اللي بتؤدي للخوف. اصل هو الخوف بيجي من انك انت ضربات قلبك بتعلى فالادرينالين بيعلى فبترتبك فبتتوتر فما بتعرفش تقول كلمتين على بعض. وده بيجي منين؟ من عدم حسن ظنك بالله. ده شيء كبير وعظيم جدا، حاجه مأساويه جدا. ناس كتير بتسألني انا بتوتر ليه يا حسيني؟ بتتوتر عشان انت حطيت البني ادم اللي قدامك، ايا كان بقى انت راح تكلم مين، راح تقعد مع مين، الديل شكله عامل ازاي، انت اهم حاجه سعيد وليس الانسان الا ما سعى، وعملت اللي عليك، كل حاجه تمام، النتيجه مش بتاعتك. فانت رايح للبني ادم اللي قدامك عندك حسن ظن ويقين بالله سبحانه وتعالى ان قدره هو الخير ليك، سواء العمليه تمت او ما تمتش. فالسر ورا انك تنجح كويس قوي في البرزنتيشن انك تبقى عندك حسن ظن ويقين بالله سبحانه وتعالى. مش هتتوتر. يعني لما يجي حد يقول لي انا اتوترت في البيعه الفلانيه، اقول له يبقى انت اللي غلطان. ليه؟ لان انت حطيت البني ادم اللي قدامك في وضع غير وضعه ومش في وضعه الطبيعي. فالسر ورا ده في انك تحط البني ادم اللي قدامك ده في الوضع بتاعه، لا اكتر ولا اقل. ده اهم حاجه في البرزنتيشن. يعني احنا هناخد يعني نعمل برزنتيشن ازاي وتخش على جاما وتعمل احسن برزنتيشن وتعمل احسن ديزاين وتكون محضر كويس البرودكت او الخدمه اللي انت راح تقدمها وتقدم له حلول وتشوف البين جيم مديول فين اللي احنا اتفقنا عليه ونحط في شنطه العده بتاعت السيل. بس اتوترت، ضيعت الدنيا. طيب ده بيجي منين؟ عدم حسن ظنك بالله. خلي عندك يقين، خلي عندك حسن ظن بالله ان ربنا سبحانه وتعالى هيوفقك، وان ايا كانت النتيجه دي خير ليك. وصدقني لو البيعه دي ما تمتش هو فاتح لك باب خير كبير جدا في حته تاني. طيب، خلينا نتكلم بقى يعني ايه فاب اي. اكتب ورقه وقلم، لان دي هتحل لك مشاكل كتير جدا. لو عندك مشكله مش عارف تعمل اناليسيز للمنتج بتاعك ولا تطلع مميزاته او ان هو هيعود على ايه بالشخص اللي قدامك، لو مش عارف انت تتكلم عن ايه في البرزنتيشن، حلها في الفاب ايه. لو انت عندك شك وعندك توتر من انك انت مش عارف تطلع المميزات اللي هتعود على الشخص اللي قدامك لما يشتري المنتج بتاعك، يبقى حلها في الفاب ايه. فاب ايه هو مديول بنستخدمه عشان نحلل اي منتج او اي خدمه عشان نطلع حاجه مهمه جدا قوي منه. ودي اللي قلناها بمساعده الاي اي في السيشن الاولاني، وهي الفاب اي. حل نطلع منه الفاليو بروبوزيشن واليونيك سيلينج بوينت. طب نطلعه ازاي؟ ورقه وقلم يا صديقي، وقسم الورقه اللي قدامك 4. اف اختصار لكلمه فيتشر، اي اختصار لكلمه ادفانتج، بي اختصار لكلمه بنفيتس، اي اختصار لكلمه ايفيدنس. واحده واحده. فيتشرز يعني الرو ماتيريالز. يعني هتقول لي يا حسيني ما انا بقدم خدمه ما فيهاش رو ماتيريالز، اقول لك يا ناصح اساس الخدمه دي ايه؟ انت بتقدم سيرفيس مثلا، انت ايجنسي بتقدم ميديا باينج، فانت الاساس ان انت حد جامد قوي في الاي سي او. حد جامد، دي الرو ماتيريال. ايوه، ايه فوائد الاي سي او بقى؟ ان هي هتخليك لما اي حد يبحث عنك في جوجل او اي ويب سايت تطلع انت اول 3 اول 5. فده الادفانتج ان ايه؟ اللي هي مميزات الرو ماتيريالز. حلو، او مميزات المنتج بتاعك. البنفيتس ايه اللي هيعود؟ بص بقى، كل سؤال هناخد عليه مثال دلوقتي، كل سؤال اجابته في الكلمه اللي قبلها. البنفيتس ايه اللي هيعود على الشخص اللي قدامي اللي هو العميل لما ياخد مني الخدمه دي، ودي المهم جدا واللي معظم ناس كتير قوي بتقع فيه.
اللي بيقع في البنفيتس، ما بيقعش في الادفانتج. ليه؟ لان على طول لما بتيجي تتكلم معظم الشباب بيجي يتكلم على طول في الفيتشرز والادفانتج، فيتشر وادفانتج، ويسكيب البنفيتس، وبعدين بيسكيب البنفيتس في ايه؟ ممكن يقولها مره وينساها ويخش على الايفيدنس على طول. لا. طيب الايفيدنس هيصدق كل كلام اللي انا قلته ازاي؟ على سبيل المثال انا ببيع ترابيزات، وكل الشعب بيبيع ترابيزات، الناس كتير قوي بتبيع ترابيزات. طب انا ببيع ترابيزات مختلفه في الديزاين او ماتيريالز معينه بالديزاين. فرحت للمصنع، قسم الانتاج، يا باشا الترابيزات دي مصنوعه من خشب. قال لي خشب زان. طب ده الفيتشرز. ايه مميزات الخشب الزان؟ متين. يبقى انا طلعت الفيتشرز والادفانتج، ما اروحش بقى اتكلم مع العميل مع الاثنين دول. انا بصنع ترابيزات خشب زان متينه. لا. لا. بنفيتس ايه اللي هيعود على العميل لما يشتري ترابيزه خشب زان متينه؟ هو ده. هتقعد معاه فتره طويله، مش هيشتري تاني كتير فهيوفر فلوس. هتقعد معاه مده طويله. ايفيدنس، اثبت. تعالى اختبارات، في شهادات، في ايزو، في بقى. ودي بتبقى في السيرفيس اكتر، ناس مجربه. يعني مثلا الحلاقين سيرفيس اهي. الايجنسي، ماركت ايجنسي، بيفضل يقول لك انا عملت شغل اكبر شركات في مصر، اكبر شركات في دبي، اكبر شركات في تركيا. ليه؟ بيقول لك خد بالك انت لما تيجي تجربني، انت مش اول مره واحد تجربني، لا ده في غيرك مجربني كتير. فانت عايز مثلا لو انا ريال استيت مثلا، ولقيت شركه هي اللي عامله لسكن مصر مثلا او لكومباوند كبير في اي حته، الحته دي يعني هي اللي عامله لكم الكامبين، فنقول انا عايز ابقى زي الناس دي، فانا هاخد منه الخدمه عشان يوصلني زي الناس دي. شوف الموضوع بيجي ازاي. عشان كده بقول لك في الرساله الافتتاحيه او الاوتريتش مسج او الكول اللي انت هتعملها معاه، لازم تقول له لو انت مورد لناس كبيره او شغال مع ناس كبيره، تقول له انا الريفرنس بتاعي الناس دي، عشان هو يحس ان هو مش اول واحد بيجربك. في ناس كتير مجرباك وناس كتير واثقه فيك، بالذات في التوريدات. الحته دي مهمه جدا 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 جدا. طيب ناخد مثال تاني. ناس لما بتبيع اي ادوات، اي ادوات، مثلا مبيع تكييفات، ناس كتير تفضل تتكلم عن نوع الكباس وي بلا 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 بلا، وتنسى ان اهم ميزه ايه اللي هيعود عليا. يعني سواء انا بشتري كباس المونيوم، هو بيتكلم في الفيتشر وبيتكلم قد ايه اللي هو مصنوع من مش عارف ماتيريال. يا باشا هيوفر لي كهرباء ولا لا؟ هتديني قسط ولا لا؟ بص بقى، يعني ايه هتديني قسط بقى؟ ده اللي هيميزك عن اي منافس. يعني بنتكلم من يونيك سيلينج بوينت. طب الفاليو بروبوزيشن لما تشتريه انت مش هتدفع كهرباء كتير، انت هتحس يعني في ناس كتير بتتكلم في تكييف لما تقع فيه تنام نوم عميق، تنام نوم مرتاح، تقعد في جو مش حر فبالك يروق، مش هتصدع، مش فتفضل تكلمك قد ايه دي فاليو بروبوزيشن. فحاجه مهمه جدا لازم تاخد بالك منها وانت بتتكلم على المديول ده. انا لما اتكلم على المديول ده، يعني ايه المشكله لما اكون بتكلم من صيغه الوين وين؟ وانت رايح للبرزنتيشن لازم تكون واخد بالك من حاجه مهمه جدا. يا جماعه ما فيش حد بيكسب والتاني بيخسر. الموضوع وين وين سيتويشن. انت كسبان وانا كسبان، بس انا جاي وانا ببالي خد بالك انت بتواجهك مشكله معينه في الحته دي، وانا المنتج بتاعي او الخدمه بيحلها. فانا لما اجي اتكلم مع حد زي حضرتك، وانا لما باجي بعرض البرزنتيشن بتاعي دايما بيكون متقسم ايه؟ المشكله اهي، وده تاثيرها على الناس اللي ما حلتش المشكله، واللي اشترى مني المنتج حل المشكله بتاعته، وادي الريفرنس بتاعي. فلما حضرتك هتشتري المنتج الفلاني حضرتك هتوفر كتير قوي. وبقى لو ما بتخش بقى قصه البي تو بي، لا ده قصه بقى، لان انت بتستك عندك في احداث جيوسياسيه، فانا مذاكر الاحداث اللي حواليا في السوق، ومذاكر الماركت، ومذاكر المنافسين، فبعرف اتكلم، فبعرف اعمل برزنتيشن كويس قوي بمديول فاب اي. ذاكر فاب اي على المنتج بتاعك واسال اسئله. ايه هي الفيتشرز بتاعتي؟ ايه هي الادفانتج بتاعتي؟ ايه هي البينيفيتس اللي هيعود على العميل لما يشتري المنتج او الخدمه اللي انا بقدمها؟ الايفيدنس اللي هيثبت للعميل ان كل كلامي صح، سواء هديله كريدت، سواء هديله ضمان، سواء هديله معلومه جديده عن المنتج، سواء هديله مثلا افتر سيل حاجه معينه في الصيانه، مينتنس، اي وات ايفر اللي انت هتقوله، ايه اللي هيثبت له. واستناه، احنا لسه ما خلصناش.
احنا كل ده بناخد اساسيات البرزنتيشن. لسه هناخد اهم جزء وهي البروبنج، ازاي تعمل انفستيجيشن او تجسس على العميل عشان تعرف ايه هي النيدز اللي مش معلنه لما يجي يعترض عليك. وده كله هنعرفه في السيشن او الريكورد اللي جاي. شكرا ليكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.